بسم الله الرحمن الرحيم. سوف نتعرض الآن للجزء الثالث والأخير من موضوع Respiration and Energy from Food. سنتناول هنا بداية الأمراض التي تصيب الجهاز التنفسي diseases of the respiratory system. Coughs and colds. A cough is a sudden clearing of the air passage, but coughing together with sneezing and a blocked or runny nose are signs that you have a cold. فالسعال أو الكحة هو يعني تنظيف أو مفاجئ لممر الهواء، فيأخذ هذا الشكل شكل سعال أو كحة حينما يمر جسم غريب مثل الغبار أو الجراثيم في المجرى الهوائي، فيطلق الجهاز التنفسي على شكل سعال أو كحة. But coughing together with sneezing، لكن السعال أو الكحة مع العطس سويا وجريان الأنف وانغلاقها يكون علامات على وجود مرض البرد. Colds are caused by viruses which invade the cells lining the nose and throat, causing them to break down. ويكون البرد أسبابه فيروسات تغزو الخلايا المبطنة للأنف وللحلق، مسببة انغلاقهم وتعطلهم عن القيام بوظيفتهم. This gives you a sore throat and runny nose. وهذا ما يعطيك الإحساس بالتهاب الحلق sore throat أو جريان الأنف، بأن يعني يحتاج الإنسان إلى مسح أنفه طوال الوقت. As yet there is no cure for a cold, although some medicines can relieve some of the effects of the cold. وحتى الآن لا يوجد علاج لمرض البرد، بالرغم من وجود بعض الأدوية التي قد تخفف من حدة ومن تأثيرات هذا البرد. If you are healthy, your body will quite quickly overcome the cold viruses. وإذا كنت صحيح الجسم فإن جسمك سوف يتغلب بسرعة على فيروسات البرد. Eating a healthy, balanced diet, getting plenty of sleep, and fresh air will all help. وتناول طعام صحي متوازن واتباع حمية غذائية متزنة والحصول على قسط وافر من النوم والهواء الصحي المنعش، كل ذلك سوف يساعد التغلب على أعراض البرد. Use a tissue or handkerchief to stop the viruses being shot into the air and infecting other people. ويجب أن تستخدم منديل ورقي أو منديل قماش لكي توقف اندفاع الفيروسات إلى الهواء وأن تقوم بعدوى بعض الناس الآخرين. وبالتالي حين يكون الإنسان مصاب بالبرد أو الإنفلونزا يجب عليه أن يغطي أنفه وفمه خاصة عند السعال أو الكحة أو العطس بمنديل لكي يتجنب تناثر الجراثيم من فمه أو أنفه وعدوى أناس آخرين غير مرضى. الآن ننتقل لمرض الإنفلونزا. Influenza or flu. Influenza is caused by a virus. Although it is a different virus from the one that causes colds, even though some of the symptoms are similar. والإنفلونزا يكون سببها فيروس أيضا، وبالرغم من أنه مختلف عن ذلك الذي يسببه مرض البرد، لكن يظل هناك بعض الأعراض المتشابهة والمشتركة بينهم. The flu virus enters the body
through the eyes, nose or mouth and travels down towards the lungs. ويدخل فيروس الإنفلونزا إلى الجسم عبر الأعين أو الأنف أو الفم وينتقل باتجاه الرئتين. Once the virus is in the windpipe, bronchi and bronchioles, it keeps on multiplying. وبمجرد أن يدخل الفيروس إلى القصبة الهوائية والشعب الهوائية والشعيبات الهوائية فإنه يبدأ في التكاثر وتزايد أعداده. The first symptoms are runny nose, sore throat and cough. والأعراض الأولى تكون جريان الأنف والتهاب الحلق والكحة أو السعال. As the body tries to overcome the virus, it releases substances to try to fight it. These cause problems elsewhere in the body, including aching muscles, headaches, fever, and weakness. وبينما يحاول الجسم أن يتغلب على الفيروس فإنه يطلق مواد لمحاربته. وهذه المواد التي يطلقها الجسم تسبب آلام في الجسم تشمل ألم في العضلات aching muscles وصداع headaches وكذلك حمى fever and كذلك ضعف عام weakness. As with colds, there are medicines to relieve the symptoms of influenza, but no real cure. ومثل البرد فهناك أيضا بعض الأدوية التي تعمل على تخفيف أعراض الإنفلونزا to relieve the symptoms, but no real cure. لكن يظل لا يوجد علاج حقيقي لمرض الإنفلونزا. لكن كل الأدوية الموجودة تعمل فقط على تخفيف أو تسكين الأعراض والآلام المسببة بواسطة الإنفلونزا. There are vaccines that can be injected to try to protect people against influenza, but the problem is that the virus keeps changing and it is impossible to produce vaccines quickly enough to fight each new form of the virus. وهناك أيضا بعض vaccines التطعيمات التي ممكن أن تحقن لتحمي الناس من مرض الإنفلونزا، لكن تظل المشكلة أن فيروس الإنفلونزا يعمل على تغيير وتطوير وتحوير نفسه باستمرار، وبالتالي فيظل من المستحيل إنتاج تطعيمات أو طعوم بدرجة كافية أو بسرعة كافية لتحارب كل نوع جديد وكل شكل جديد من أشكال الفيروس المتحور. As with colds, influenza may make you sneeze. ومثل البرد فإن الإنفلونزا تجعلك تعطس ويجري أنفك. It is your body's way of trying to get rid of viruses that made you ill. وهذه هي طريقة الجسم في التخلص من الفيروسات التي تجعلك تمرض. طريقة الجسم المعني بها العطس. But the average sneeze will spread over 100,000 or 1 lakh viruses up to 10 meters. Therefore, always use a tissue or a handkerchief so that you don't infect everyone around you. ومن الجدير بالذكر هنا أن نعلم أن متوسط أو العطسة المتوسطة سوف تقوم بنشر 100,000 فيروس أو 1 لاك إلى مسافة 10 أمتار. ومن ثم فينبغي على أي إنسان مصاب بالبرد أو الإنفلونزا أن يغطي أنفه أو حلقه عند العطس بمنديل، وبالتالي لا يقوم بعدوى الآخرين غير المرضى حوله. من الأمراض التي تصيب الجهاز التنفسي أيضا هو مرض الأزمة الصدرية أو الأزمة التنفسية، وهو معروف باسم أزمة. Asthma is a disease which the muscle in the bronchi contract, making it difficult for air
to reach the lungs. فهو مرض يقوم فيه الشعب الهوائية بالانقباض، مما تجعل الهواء يصعب عليه أن يصل إلى الرئتين. One form of asthma treatment is to use an inhaler. أحد أشكال علاج الأزمة يكون استخدام موسع للشعب الهوائية. This contains a drug that relaxes the muscle of the bronchi, making it easier to breathe. ويشمل هذا النوع من الموسعات للشعب الهوائية يشمل أدوية تعمل على استرخاء أو إرخاء العضلات المنقبضة في الشعب الهوائية، مما يجعل عملية التنفس أسهل. All sorts of things seem to be able to bring on an asthma attack. وكل أنواع الأشياء يبدو كأنها ممكن أن تسبب أزمة تنفسية. فمثلا dogs and cats cause asthma attacks in some people. Tobacco smoke, cold air, exercise and even laughing can cause attacks. فالقطط والكلاب ربما تسبب الأزمة عند بعض الناس، وكذلك فإن تدخين التبغ أو السجائر وكذلك الهواء البارد وممارسة التمارين وحتى ربما الضحك قد يسبب الأزمة عند بعض الناس. فلا يوجد سبب محدد لحدوث الأزمة التنفسية. Worry and stress can make asthma attacks worse. وكذلك فإن القلق والتوتر قد يجعل حدوث الأزمة أشد وأعنف. Really bad attacks which force people to go into hospital often happens after a virus infection of the nose or chest. فالأزمات القوية التي تتطلب من المرضى دخول المستشفى غالبا تحدث بعد عدوى فيروسية للأنف أو للصدر. Some people get asthma from dust or fumes at work. وبعض الناس تصيبها الأزمة بسبب الغبار أو الأبخرة في مكان العمل. However, there is no strong evidence to link asthma to air pollution. ومع ذلك يظل أنه ليس هناك من سبب واضح أو قوي لربط الأزمة بتلوث الهواء. Of course, other things help to decide whether you get asthma in the first place, not just one attack, but the disease as a whole. وهناك طبعا عدة أشياء تساعد لتحديد إذا ما كانت ستصيبك الأزمة بقوة وليس كمرة واحدة فقط، لكن كمرض بصفة عامة ويأخذ شكلا مستمرا. You can inherit the tendency to develop asthma from one or both of your parents. وكذلك يمكن أن تكون الأزمة نوعا ما وراثية، فيمكن أن ترث احتمالية أن تتطور لديك أزمة تنفسية من أحد الوالدين أو كليهما. Smoking tobacco تدخين التبغ. Some of the worst and avoidable diseases of the respiratory system result from smoking tobacco. بعض أسوأ الأمراض التي ينبغي تجنبها تنتج من والتي تصيب الجهاز التنفسي تنتج من تدخين التبغ. More than 300 different chemicals have been found in cigarette smoke. وأكثر من 300 نوع من المواد الكيماوية وجدت في تدخين السجائر. أو في دخان السجائر. They include a drug called nicotine. فهي تشمل مادة تسمى النيكوتين. This drug is addictive and speeds up the heartbeat and narrows the arteries, so causing high blood pressure. وهذه المادة
مادة تسبب الإدمان addictive، وتسرع أيضا من نبضات القلب أو من دقات القلب، وتضيق الأوردة، ومن ثم تتسبب في ارتفاع ضغط الدم causing high blood pressure. Also in tobacco, smoke is tar. وكذلك في التبغ فإن الدخان الناتج يكون قطران أو قار. This coats the lining of the lungs and makes them less able to take in oxygen. وهذا القطران يغلف البطانة الداخلية للرئة ويسبب أن تكون أقل قدرة على أخذ الأكسجين. The tar contains chemicals that can cause lung cancer. ويحتوي هذا القطران على مواد كيميائية تسبب سرطان الرئة. Smokers are about 14 times more likely to die from lung cancer than non-smokers. وبالتالي فإن المدخنين يكونون عرضة ب14 ضعفا أكثر من غير المدخنين لأن يموتوا بسرطان الرئة. Tobacco smoke also contains a poisonous gas carbon dioxide. وتدخين التبغ أيضا يحتوي على غاز سام هو ثاني أكسيد الكربون. This joins up with the red blood cells, stopping them from carrying oxygen around the body. وهذا الغاز ثاني أكسيد الكربون يتحد مع خلايا الدم الحمراء ويوقف قدرتهم على حمل الأكسجين حول الجسم. The first effect of tobacco smoke are that the bronchioles narrow and the cilia lining the air passage stop beating. وأول تأثير للتبغ أو لتدخين التبغ هو أن الشعيبات الهوائية الصغيرة المتصلة بالسيليا أو بالفويصلات الهوائية وكذلك أيضا الأهداب المبطنة للممرات الهوائية تتوقف عن العمل وعن الحركة الموجية التي قلناها سابقا. The smoke also makes the lining of the air passages produce more mucus. والدخان أيضا يجعل بطانة الممرات الهوائية تنتج مخاط وبلغم أكثر. This collects in the bronchioles, causing a smoker's cough. ويتجمع هذا البلغم الذي تنتج الممرات الهوائية في الشعيبات الهوائية الصغيرة مسببا كحة المدخنين. With prolonged smoking, some of the sour senses in tobacco weaken the walls of the alveoli. ومع التدخين المستمر لفترة طويلة فبعض المواد في التبغ تضعف جدران الحويصلة الهوائية. The incessant smoker's cough may eventually burst some of the weakened alveoli. والكحة المدخن المستمرة تؤدي في النهاية إلى أن تنفجر بعض هذه الفيصلات الهوائية ذات الجدران الضعيفة. In time, the absorbing surface of the lungs is greatly reduced. وبالوقت بمرور الوقت فإن السطح القادر على الامتصاص للرئتين، سطح الرئتين القادر على امتصاص الأكسجين فإنه يقل بدرجة كبيرة. Then the smoker cannot oxygenate his blood properly. وبالتالي فإن المدخن لا يستطيع القيام بأكسدة دمه بطريقة صحيحة. The damaged alveoli and the effect of the
carbon monoxide can make the smoker breathless and exhausted at the slightest exertion. This disease is known as emphysema. الحويصلات التالفة وتأثير أول أكسيد الكربون. هنا نذكر أول أكسيد الكربون لأنه لم يتم التخلص من ثاني أكسيد الكربون وينتج مادة أول أكسيد الكربون can make the smoker breathless تؤدي إلى أن يكون المدخن منقطع النفس، تؤدي إلى انقطاع أنفاسه ويصير مرهقا and exhausted بأقل قدر من الجهد at the slightest exertion. This disease is known as emphysema ويسمى هذا المرض مرض emphysema. Another effect of cigarette smoke is that when the cilia in the air passage stop beating and the excess mucus collects in the bronchi, the breathing tubes become inflamed. وأحد التأثيرات الضارة الأخرى لتدخين السجائر هو أن الأهداب المبطنة للممرات الهوائية تتوقف عن الحركة، وبالتالي فإن البلغم المتزايد والمتجمع في القصبة أو في الشعب الهوائية يزيد بدرجة كبيرة، وبالتالي فإن ممرات التنفس تصبح متضخمة وملتهبة وتتورم. This inflammation هذا التضخم is known as bronchitis يسمى مرض bronchitis وهو تضخم الشعب الهوائية. Over 95% of the people suffering from bronchitis are smokers and they have a 20 times greater chance of dying from bronchitis than non-smokers. وتقريبا أكثر من 95% من الناس الذين يعانون من مرض تضخم الشعب الهوائية هم من المدخنين، ولديهم 20 ضعف أكثر من غير المدخنين لأن يموتوا بهذا المرض، مرض البرونكيتس. Even if you don't smoke yourself, there are still risks from tobacco. حتى إذا لم تكن تدخن بنفسك يظل عندك خطر التدخين وأن تشم التبغ. It has been shown that repeated breathing in of smoke from a nearby smoker, known as passive smoking, can also damage your health. يعني وجدوا أن التنفس أو استنشاق المتكرر للدخان بالقرب من مدخن يعرف باسم التدخين السلبي قد يؤدي إلى أن تتلف صحتك أيضا، وبالتالي يجب أن نتجنب هذا التدخين السلبي أو المكوث أو الجلوس بالقرب من مدخنين أثناء تدخينها.